السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم دائما تكونوا على خير. اليوم غادي نقدم معكم الكرعين ديال البكري بخيزو والزبيب، كيجيو مدغمرين وعلى حقهم وطريقهم. يلا معايا نوريكم المقادير. عندنا هنايا الكرعين اللي كنجيبوه من عند الكزار، يعني كنجيبوه مشوطين ومغسول وكلشي، كنجيبوه للدار يعني نغسلوه صافي ونقطعوه وكنستعملوه. عندي هنا كنت دايرة في الفريغو، كنت مقطعه ودايره في الفريغو. غادي نجيب واحد الكوكوط اللي غطيب ليا الكرعين. غادي نغطي على داك الكرعين بالماء، وغادي ندير شوية ديال الملح والبزار صافي ونرجعوه يطيب. بما دخلو الطياب شوية غادي نضيف ليه داك خيزو والتوابل. صافي بعد ما رجعت داك الكرعين ديالي يتسلق، غادي ندوز انا منقيه خيزو، منقيه مطيشه، البصله، واحد جوج حبات ديال المطيشه وواحد الحبة ديال البصله. المطيشه غادي نقطعها غير هكا، غير نقيها نحيدو لها القشرة صافي ونقطعوها. راه كيجيو هاد الكرعين لذاذ لذاذ لذاذ، جربوهم بهاد الطريقة. صافي غادي نقطعو ديك البصله على قطع صغيرة هكاك، غادي غير يدخلها الطياب صافي، ما غاديش تبقى تبان البصله. صافي خيزو تا هو غادي نقطعوه، غادي نقطعوه هكاك على قطع طوال صافي. غادي ندوز غادي نحك هذوك 3 ديال الثومات، 3 دريسات ديال الثومه. صافي دابا غادي ندوز ندير التوابل ديالي. غادي نضيف الملح، غادي ندير شوية ديال البزار، شوية ديال السكينجبير هكاك راس المعلقة صغيرة، معلقه صغيرة ديال الخرقوم البلدي. على العطريه كتبقى على حسب الكمية اللي عندكم. الا كنتو مكثرين زعما هكاك الحجم ديال، كان عندكم الكرعين كتير، كان عندكم الخضرة كتيرة، راه غتكثروا العطريه كتيرة. صافي كنضيف التحميره وشوية ديال المروزيه والمراة كيبقى على عينها ميزانها، يعني كتبقاي ديري عينك ميزانك. يا تكثري يا تقللي. صافي كنديرو هنا القزبر والمعدنوس. كنديرو زيت المائدة، صافي. بعد ما غيطيب لينا الكرعين راه غادي نصفيوه، وداك المرق انا ما صورتوش، داك المرق اللي كنصفيو من داك الكرعين هو اللي باش كنبللو الطنجره ديالنا، ما غاديش نضيعوه. صافي غادي نقيو خيزو، غادي نقطعوه كيف ما شفتوا معايا على هاد القطع هادي. صافي هنا راه الكوكوط ديالي غادي نقلي هذاك الكرعين مع هاد العطريه تيتمرقوا ليا مزيان، عاد باش نبلل الطنجره ديالي. صافي بعد ما تقلى ليا انا بللت، وغادي نزيد داك الزبيب وزيد خيزو كيف ما شفتوا معايا. ها الطنجره ديالي كطيب. صافي كيف ما شفتوا معايا ها المرق ديالي كيفاش كيجي. بالصحة والعافية. نتمنىكم تزورونا في القناة، ديروا لي لايك واشتراك.